عليكم. اليوم بزاف ديال الناس كيشوفوا بحال هاد في l'écran، يعني اي واحد l'écran، واحد النوع ديال l'écran، ماشي كلشي فيهم هاد ال sortie هذا وفيه les sorties ديال ال USB، وكيتساءل هادي لاش كتصلح في l'écran. اليوم بغيت نشرح لكم هاد المعلومه. هذا ملي كتكون هاد بحال هاد ال sortie في l'écran، كيكون عندها واحد الكابل اللي هو داير بحال هاد الشكل هذا. هاد الشكل هذا هو الكابلي ديالها، وفيها 3.0، يعني كتلقاها بالازرق. علاش هاد الكابلي ملي كديرو يعني في ال logement ديالو بهاد الطريقه، وكتجيب هذا كديرو في l'unité، يعني l'écran كتولي تقرا لك ال USB. يعني في هاد les ports هادي تقدر دير ال USB يتقراو لك عاديين. هادشي اللي بغيت.